السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي كما العاده يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم معايا من جديد على قناه زهره شانيل. اليوم ان شاء الله باذن الله ما كاين لا طبخ لا مشيطات، ان شاء الله باذن الله كاين واحد العلاج، واحد الوصفه للبناء الانسان اللي تكون عنده مثلا لو كان الكحه. انا بالنسبه لي عندي ولدي تكون عنده هذا المشكل هذه ديال الكحبه، عنده فحال شكل الحساسيه تجي شويه قاصحه. فانا من جربت لي هذه الوصفه هذه فعاله البنات بزاف بزاف في المهمات كاملين الوليدات ولا اي واحد بالنسبه له، حتى بالنسبه للكبار راه مزيانه، واخا هي تكون شويه تنقولوا مجهده في المذاق ديالها، ولكن المفعول ديالها زوين. واكيد ان شاء الله باذن الله غتلقاو عليها الراحه ديالكم. ندوزو للمقادير ان شاء الله باذن الله. غادي نحتاجوا القليل من الحامض، انا خديت غير ربع حامضه. عندي العسل الحر وعندي الزنجبيل اللي هو سكينجبير. اول حاجه البنات غادي نعصر الحامض ديالي بهذا الشكل هكا. من هنا فهادشي اللي فهاد الشبكه ديالي صفيتو، غنحيد غير العظومه ديالها بهذا الشكل هكا، بحال نحكها شويه. غادي ناخذ القليل من الزنجبيل، يعني راس معلقه صغيره. وملعقه صغيره من العسل الحر. صافي البنات، وغادي نحاول نخلطو مزيان بهذه الطريقه هكا حتى ينسجموا مع بعضهم. الا جاكم البنات عاقد يمكن لكم تضيفوا شويه الماء، ماشي عاقد مار بزايد، تضيفوا الماء. انا ما تنضيفليش الماء، تنبغي يعطي المفعول ديالو اكثر، تنشربوا ليه بحال هكا بحال هذا الشكل البنات. بهذا الشكل البنات تيجي كما وريتكم. انا حتى يكون عندي اشكال مع ولدي ما تيبغيش يشرب لي، انا تنستعمل البنات هذه اللي تتكون في السيرو ديال الدواء. انا تنحتفظ بهادو لانهم تيفيدوني من بعد كاين اللي تنستعملوه في الكوزينه، كاين اللي تنخليه للدواء لولدي تنعمرها له وتنشربه. هي الا كان السر عنده عامر بزاف بزاف ولا اي واحد راه تيرجع داكشي كامل، ما تخافوش منه، غير ديروه. اكيد ان شاء الله باذن الله غادي يعجبكم وغتلقاو فيه الراحه ديالكم. وكما العاده نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونكون فتكم بشي حاجه. وشكرا لكل متتبعي قناه زهره شانيل وعلى الدعم ديالكم وعلى التعاليق الحلوه في حقي، شكرا لكم بزاف. وما تنساوش كما العاده ابوني لايك وتفعيل الجرس باش ان شاء الله باذن الله يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم مع صحابكم باش كلشي يستافد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.